السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسنا اليوم في مادة الرياضيات هو المكعب ومتوازي المستطيلات والأسطوانة والهرم ونشرها. إذن بالنسبة للمكعب، هذا هو شكل المكعب باللغة الفرنسية le cube، له رؤوس ثم له أحرف أو حروف، هذا حرف وله وجوه هنا بالألوان، اللون الأخضر والأحمر والأزرق، هذا وجه. وتلاحظون بأن أوجه المكعب على شكل مربعات، هذا مربع، هذا مربع، وهكذا. إذن بالنسبة للمكعب سنحسب مثلا الرؤوس، الرأس الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، والثامن. إذن المكعب لديه 8 رؤوس أو 8 رؤوس. أما بالنسبة للحروف، هذا حرف، هذا حرف أيضا، هذا حرف. إذن سنعد الحروف بالنسبة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هذا حرف. من رأس إلى رأس آخر هو الحرف. إذن 12 رأسا بالنسبة للمكعب. الوجوه هنا باللون الأحمر وجه، هنا وجه. إذن له 4 أوجه جانبية زائد الوجه العلوي والوجه السفلي، إذن 6 وجوه بالنسبة للمكعب. بالنسبة لمتوازي المستطيلات أو بالفرنسية parallélépipède، هذا هو شكله، هو على شكل مستطيلات، الوجوه على شكل مستطيلات ليست كلها متساوية، هذا هو الشكل. كذلك له رؤوس، نفس الشيء، هذا رأس، هذا رأس. إذن لديه 8 رؤوس. بالنسبة للأحرف، إذن هذا حرف، نفس الشيء، لديه 12 حرفا. بالنسبة للوجوه، إذن هنا هذا وجه على شكل مستطيل، نفس الشيء وجه على شكل مستطيل، لديه 6 وجوه. بالنسبة للأسطوانة وباللغة الفرنسية السيلندر، لها قاعدتان على شكل قرص، القاعدة العلوية والقاعدة السفلية. بيراميد، هذا الشكل أو المجسم يسمى بيراميد، أو باللغة العربية الهرم. الهرم الذي قاعدته على شكل مربع، هنا باللون الأخضر، له 1 بالنسبة للرؤوس، 2 3 4 5 رؤوس، 5 رؤوس. ثم هنا الأحرف أو الحروف، 1 2 3 4 5 6
7 8 حروف 8 حروف. والأوجه 5 أوجه، 4 أوجه جانبية زائد الوجه الذي هو مربع بالأخضر. بالنسبة للهرم الذي قاعدته على شكل مثلث، هنا مثلث له 1 2 3 4 رؤوس، 1 2 3 4 5 6 حروف، ثم 3 وجوه جانبية زائد القاعدة السفلية التي هي بالأخضر، هي 4 وجوه. ننتقل إلى نشر المكعب. النشر هو عندما نقوم بقص المجسم، نقص المجسم باتباع الحروف، نقصه باتباع الحروف بشكل يمكننا من نشر هذا المجسم والحصول على شكل مستوي مكون من جزء واحد. إذن بالنسبة للمكعب الوجوه على شكل مربعات، إذن ها هي المربعات 6 مربعات. هذا هو نشر المكعب. بالنسبة لنشر متوازي المستطيلات، إذن قمنا نفس الشيء بقص المجسم باتباع الحروف، فحصلنا على النشر على الشكل التالي. هنا مستطيلات ليست كلها متساوية. هنا نشر الأسطوانة، هذه هي القاعدتان، هذا نشر للأسطوانة. نشر الهرم الذي قاعدته على شكل مربع أو رباعي، هذا هو المربع، وهذه هي الأوجه 4 الجانبية، إذن 5 أوجه، وها هو شكله النهائي أو النشر، نشر الهرم الرباعي. بالنسبة للثلاثي أو الذي قاعدته على شكل مثلث، ها هو قمنا بقص المجسم فحصلنا على هذا النشر، هذا نشر الهرم الذي قاعدته على شكل مثلث. ها هي القاعدة وها هي الأوجه الجانبية. وإلى فرصة أخرى إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.